والله مليت، بدي اروح على جاري. هذول اعتقد اثنيناتهم في البيت نفسه. خليني ادري اروح على جاري. اوه لو جاري، هلو هلو. يما الجار الثاني. ها وينه؟ ولا انا جات. تعي تعي تعي. طيب هنا. يلا انا بروح على الجاري. بروح على الجاري. كأني بسمع صوت بروح اشوف واجي. انت ابقي هنا. طيب يا جاري. هلو السلام عليكم يا جاري. جد يعني شوية يعني. يلا تعال نتسلى. تعالوا تعالوا تعالوا. يلا تعالوا. الله والله اني تعبان. تحفظ انا برايح بتصور وباجي. خوش. اوكي انا راح افضل. يلا ابقي هنا. اروح اجيب لي شوية تفاح وشوية مشروبات وباجي. يا جات تعالوا قلنا معاي. والله اني رحت بعيد لهناك. انا والله بعيد لهناك، ما بروح بس اشتري يا حبيبي والله اني تعبان. يلا بروح اشتري 3 تفاح و3 مشروبات غازية وباجي. اخيرا وصلت. يعني يقولون بنبيع في بلاش، يعني تقدر تاخذ اليوم هذا مجانا لان اول مرة فتح. بس والله انها هيك قليلة حبيبي. اعتقد فت شيء من هنا، يعني بيجيب اشياء والاشياء. يلا بروح. والله قربت اوصل. هذيك جارتي. يا جارتي يا جارتي. عندنا اكو جاري. اي اكو. تفضل جوا. الو شلونك زين. تعال تعال امسك. نروح تفاحة والله حلوة. بنتي واو. تعال بعطيك. تعال يلا باكل نم. خذي. والله طيب نم. يلا انا باكل. يلا انا باكل. نم. تشربي شوي. يلا انا بشرب شوي. والله طيب. يا اختي والله ما قدرت اكمل التفاحة يا اخي. ما قدرت اكمل التفاحة. والله الحين انا رايحة لبيتي. يا جاتي انا ما قدرت اكمل التفاحة. يلا انا رايحة لبيتي. يلا روح على البيت. يلا انا بروح على بيتي. يلا باي باي. يلا باي. والله اني تعبت. والله انا بجيك جديد ان شاء الله. ان شاء الله. والله جيراني الجديدين حيل طيبين. خلينا نقعد هنا. والله خليني اروح. تروح تشتري. يا جارتي. ها وين بتروحين؟ بروح عند الطاوله. مدينة الألعاب. زين تورينا. دا أصيح جارة واجي. اي يا جاري. ها كيف يا جاري. بروح على مدينة الألعاب أنا وجارتي. اوكي انا بروح معك. يلا شوف نلعب أول شيء. امشوا نشوف بعدين نصل. يلا انا بشوف اللعبة وبلعبها ان شاء الله. والله بشوف كثير من هذولا. رأيكم نصعد في هذا. والله انه حيل حلو. يلا امشوا. والله حلو. يلا اصعدوا. هنا ناس بيتدربوا مع الناس قاعد يلعبون. تعال. يلا. وين اختي؟ اختي. يلا تعالي اصعدي هنا. تعالي نطي. انا؟ ايه معانا. اي هسه انا يلا اختي. نطيت. يلا الحين راح اصعد. يلا والله حلو. متأكدين بنصعد. والله بشوف اللعب. والله انا خايف
يلا أنا بنزل. انزل الله الجو. شو رايكم نلعب في النطيطة وراح نلعب جرب هاي العالية اللي تطيرنا. ايه والله فكرة حلوة. يلا بس اصلا. بنرجع نفس المكان. ايه بنرجع. يلا. والله يلا انا بروح على النطيطة. تعال يلا ننزل نشوف. النطيطة. وين جارتي وين جارتي؟ جارتي يلا تعالي انزلي. اي اوكي. يلا يا جارتي يلا يلا تعالوا. يلا انا منتظر. يلا تعال لقيت النطيطة. جيت اياها. يلا امشوا ويانا. وين جارتي؟ تعال ويانا النطيطة. تعال يلا يا والله النطيطة. يوهو. يلا نط. هنا يا جارتي. تعال في النص يا جارتي. يا جارتي يلا يا جارتي. وقعت لا هنا. يلا يا جاري قوم يا جاري. اوكي بس انا قاعد. يلا قوم يا جاري. والله نطة كبيرة الصعب. تعال اكل لعبة ثانية ما جربناها. شنو هي؟ تعالوا مع اللي هي طيران. يلا امشي يا جارتي. تعالوا بعدوا. هيا طيران. تعالوا بعدوا. يلا 1 2 3. لعبة حلوة. ممكن يلا يا جارتي. كلها ما لعبها. يلا امشوا. يا جاري. يطلع عندك رشود. والله كفو. انا بدي اعمل البحر. ليش يا جاري؟ تصعد. كيف بصعد؟ لا انا بصعد النور. تصير كركوتي يا جاريني. لا بس بدي اصعد عليها بس. وصلت هناك يقولون انه بتقدر تصعد. والله مدليت وشاري مدليته. اصل في اسرع وقت. بعد ما استحمل. لا جيتك حقدك. هذا جاري. دي اصعد. اختي نجت بدي اروح على جاري. انا بسمع الصوت اعتقد انهم قريبين. يا جاري. اعتقد وصلتني. وصلت على جيراني. وصلت إلى مكان الألعاب. وين هم؟ أروح لمكان الألعاب. بسمع صوت قريب. أعتقد أنهم هم هناك. جاري وين؟ يلا وين جيراني؟ وين أصدقائي؟ هلو شلونك؟ زين الحمد لله. أنا رايحة دا ألعب. أنت تريد تجي تلعب وياي؟ لا أنا بعد من هاي بعد أبدا ما أبي ألعب. وين جاري؟ جاري هنا. عوفيه روح طريقة.
جارتي يا جارتي. ها. هذا انا هذا بلعبها اعتقد مرتبلوها. قلت ما بلعبها. شباب الى ما وصلنا لنهاية الحلقة لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس. باي باي.